السلام عليكم. اليوم معنا نديرو وصفه تاع tartelettes حلوين. عندنا هنايا في récipient نديرو 125 غرام زبدة مارغرين، نزيدو لها صفار بيضة، نزيدو لها ربع ملعقة صغيرة من الفانيليا la vanille، ونزيدو لها 50 غرام سكر glacé سكر رطب. نخلطو بال batteur بالخلاط الكهربائي حتى نتحصلوا على قوام كريمي. الزبدة نجبدوها من الفريجيدير باش ما طلقناش هذاك الزيت تاعها بالسخانه. هنايا ضفنا الفرينة تدريجيا، ضفنا الفرينة تدريجيا. من بعد هنايا في هذه المرحلة نديرو بيدينا باش نقدو نحكمو القوام تاع العجينة، ما نديروهاش رطبه تتلصق وما نديروهاش قاصحة تتفتت. Normalement فهمتوني. لحد الان ماناش قابضين القوام نيشان، زدت شوية فرينه. نخدموها نديروها في les moules تاع tartelettes بعد ما كنا دهناهم بالمارغرين ورشيناهم بشوية فرينه. نديرو كريات تاع العجينة في les moules نتاعنا ونبدو نسوو فيهم حتى نتحصلوا على الشكل نتاع ال moule تاع القوالب تاعنا. اللي ما عندهاش هذه القوالب دير القوالب اللي عندها. هذه العجينة قطعت لنا 18 حبه. شوفوا البنات طريقه التسوية تاع العجينة في وسط القالب في وسط ال moule. اللي عندك moule صغير على هذا تقطع لك 125 غرام زبدة تقطع لك اكثر من 18 حبه. هذا ال moule شوية كبير، ماشي كبير كاع كبير بصح المهم كان عندي وحدين هادو، عندي وحدين صغار عليهم، تسمى هذا moyen. نطبعهم نقلع هذيك الزوائد بالسكين. لازم القاعدة تاع العجين تبدل ال moule تاع القاعدة تاع ال moule. عواني نعدلها بالسكين بالخدمة. شوفوا القوام تاع العجينة هنا يبان، ما راش يلصق لي في يديا وما راش يتفتت لي. البنات هذو يصلحوا مشاريع، اللي يدير المشاريع نتاعه تصلح لهم. والافراح هذا راه جاي وقت بكالوريا ان شاء الله، وقت الاعراس. لازم ال moule يكون خفيف في يدينا، نقدروا ندوروه كيما نبغوا. هنايا في هذه المرحلة نكونوا شعلنا ال four نتاعنا الفوق والتحت، في الاعلى والاسفل. كي تسخن ال four مليح ونديروا les moules فيه الطيب والعجينه طيب، نطفوا في الاعلى ونخلوه غير الاسفل. نتقبهم هنا بالفرشيطه باش ما تخمرش. نبغى ما درناش الخميره، انا عارفين ما درناش الخميره، بصح ديك الحبة تاع البيض تنفخ لنا العجينة. رانا نتقبو في العجينة، نتقبو في ال tartelette تاعنا، بصح en même temps راه ال four راه شاعل باش يسخن. هنا نديروهم يطيبوا. بعد ما درنا ال tartelettes نتاعنا يطيبوا راهم في ال four، نمشيو نديرو الكريمة. نديرو كاس ونص حليب، نضيفو له 2 ملاعق سكر عادي، ونزيدو 3 ملاعق نشاء مايزينا. نخلطو بال fouet بارد في بارد، ومن بعد نحطهم فوق النار حتى نتحصل على كريمة. نضعو في كاسرولة ولا مقلة، ولا تكون عندك ترفدلك، ولا تكون عندك شوية كبيرة، ونديروها فوق النار. بعد ما تشكل لنا فقاعات نبقاو نخلطو بشوية حتى نتحصل على كريمة عقيدة. نغلفها بورق الشفاف papier film مباشرة. ها هو هنا رانا نغلفو فيها. خاصنا ما يدخلهاش هو باش ما تشكلناش هذيك القشرة فوق الكريمة. الورق الشفاف خاصة يكون فوق الكريمة نتاعنا. ندخلوها في الفريجيدير. بعد ما دخلنا الكريمة في الفريجيدير، دوك نديرو crème chantilly. درنا كاس ونصف، كاس ونص crème chantilly، درنا لها نص كاس تاع ما بارد، نص تاع ما، نص تاع كاس ما بارد. هنايا البنات نخلطو خلطت بال spatule تاعنا باش ما تطايرش هذيك الكريمة. كان مشى لي هذا المقطع كنت طلعنا الكريمة هذيك تاع crème chantilly، طلعتها بال batteur، مشى لي هذا المقطع. عاودت جبت ال crème pâtissière اللي كنا درناها في الفريجيدير، ها هو خاصنا نخلطوها بال batteur. كانت في الفريجيدير وعاود دروك خاصنا باش تفهموا، كانت في الفريجيدير وعاود رانا نديروها، رانا نخلطو فيها بال batteur حتى ما يبقاوناش هذوك الحبيبات الصغار. من بعد نعاود نولي كي ما يبقاوش دوك الحبيبات الصغار، نزيدو فوق هاد ال crème chantilly، المقطع مشالي ال crème chantilly، ونخلطو عاود بال batteur. نقسموها على زوج، تسمى نقسموها على ثلاثة، نخلو وحدة عادية والأخرى نزيدو لها أذواق، واحد الذوق تاع الفراولة والذوق تاع ال pistache، والأخرى نخلوها بيضة عادية ما نزيدو لها حتى ذوق. هنا رانا نزيدو لها هذه الذوق نتاع الفراولة، نزيدوها تدريجيا ونخلطو بال batteur حتى نتحصلوا على اللون المرغوب. مازلنا ما تحصلناش على اللون المرغوب، لازم نعاودو نزيدو شوية، ما نديروش ضربه واحدة باش ما نغلطوش في اللون وما يجيناش الذوق مر. ما نقول كي تكثري بزاف يجي الذوق ما يصلحش. هو زدت نقطة باش نشوف لا تجيني ولا لا يجيني اللون الكريمي ولا اللون المرغوب ولا يجيني قل ناقص. بنات واحد البنة فيهم هايلة هايلة، جربوهم وتشوفوا. هنا هذه الكريمة نديروا لها الذوق تاع ال pistache ونخلطوا تدريجيا، نبقاو نزيدوا الذوق تدريجيا كما درنا في الفراولة حتى خاصنا نوصلوا للون المرغوب. مازلنا ما تحصلناش على اللون المرغوب، عاود زدت قطرة نقطة هكا شوية قد ربع تاع ملعقة صغيرة تاع قهوة، تكون ربع ولا سدس عاد، المهم صغيرة شوية ماشي كاع نقطة نقطة، بصح زيادة شوية على النقطة. نخلطو بالباطير حتى نتحصلوا على اللون المرغوب. ما نكثروش باش ما يجيناش ذوق ما نقدوش ناكلو. هنايا خرجناهم، شوفوا كي خرجناهم حمر يجو مقرمشين، والله واحد البنه فيهم واحد القرماشه ما تتصوروهاش. سيوها وتشوفوا. البنات دعمونا ب like باش تشجعونا نخدموا، تشجعونا نزيدو نحط لكم حوايج شابين. هنا درنا ال fourrage، اللي ما عند ال fourrage تاع الفراوله، اللي ما عندهاش ال fourrage تقدر دير البرتقال تاع الفراوله. دعمونا ب like واشتراك. درنا ال fourrage نتاع الفراوله، من بعد نزيدوها الكريمة فوقها، دوك تشوفوا تزيدوا فوقها الكريمة تاع الفراوله. هنايا البنات درنا ال fourrage تاع الكيوي وندير فوقه الكريمة نتاع ال pistache يتوالم معاها. البنات اللي تبغي دير طبقه تاع الشوكولا بيضاء ديرها باش ما الا كانت تطول عندها، الا ما كانتش تطول معليش، الا كانت تطول عندها وتخاف باللي ترطاب لها العجينة من تحت دير طبقه باش تفرق لها ما بين الكريمة ما بين ال fourrage وال tartelette. هنا راني ندير في ال fourrage تاع المانجا. لا غالب يدي كانت ما بانتش في الكاميرا، بصح هو نوري لكم هنا. هذا ال fourrage تاني شباب. اللي ما عندهاش ال fourrage تاع المانجا دير confiture تاع المشماش معليش. ونديرو فوقه هذا ال fourrage تاع المانجا، نديرو ما نديروش، نديرو فوقها الكريمة هذيك اللي خليناها بيضة، دوك تشوفوها من بعد. هيا الكريمة اللي قلت لكم عليها، الكريمة اللي كنت شرحت لكم قبيل، ما زدنا لهاش اللون، خليناها عادية كما درناها خليناها، او زدتها على ال fourrage تاع المانجا. تبغوا تكثروا لها الكريمة، تبغوا ما تكثروش عادي، انا تعجبني الكريمة كي نكثرها. هنايا هذا تاع الفراوله نديروا لهم الكريمة تاع الفراوله اللي كنا زدنا لهم الذوق تاع الفراوله، وهذيك نتاع ال pistache نزيدوها على تاع على الكريمة نتاع ال pistache، نزيدوها على ال fourrage تاع الكيوي. ال fourrage تاع الكيوي نديروا له الكريمة نتاع ال pistache. هذا هنا نديرو الكريمة تاع ال pistache. هنا نقطع لكم تشوفوا القوام كي داير، شوفوا تتفتت غير روحها، وفيها وحده القرمشه ما شاء الله. دعمونا البنات ب like الله يخليكم، ولا الاشتراك، على بالي بلي راكم تنساوه، غير باش يكون عندي الدعم ونزيد نحط.